السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايبي؟ شايفين الجلاش الحلو؟ طريقة سهلة وبسيطة وحشوة جميلة جدا. تعالى اقولك انا بدأت وعملت ايه. هبدأ بالشربات، هنزل بكوبايتين من السكر، عليهم كوبايتين من المية. وحاولي ما تجيبيش المية على الجوانب ولا السكر، عشان السكر بتاع الشربات ما يكرملش عليه. هبدأ بقى اول ما يغلي غلوتين، هبدأ ان انا انزل بعصرة ليمونة وكيس فانيليا او نقطتين من الفانيليا السائل. اسيبها تاخد غلوة كمان واروح طافية عليها، واسيبها ان هي تبرد تماما. ده اهم حاجة في الشربات، ان انا اسيبه يبرد تماما. بصوا القوام بتاعه والتقل بتاعه، هو ده القوام المظبوط. هبدأ بقى اسيبه ان هو يبرد عقبال ما اعمل الحشوة بتاعتي. هجيب معلقة من السمنة، وده كان قطعة من الكنافة انا حطيتها في الفريزر وسبتها ان هي تجمد كويس قوي. وبدأت ان انا افركها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. نعمتها وحطيتها بعد ما السمنة سخنت. نزلت بالكنافة على السمنة، وابدأ ان انا افرشها بالشكل دوت، وابدأ ان انا احمرها كويس. انا عايزاها تاخد اللون الذهبي، مش تحمر اللي هي تتحرق، لا اللون الذهبي. بعد ما خدت اللون الذهبي بدأت ان انا اسيبها ان هي تبرد شوية. وبعدها رحت عاملة بقى حطي عندك زبيب، جوز الهند، سوداني، على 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 الخل على على الكنافة بتاعتي. بدأت بقى ان انا اقلبهم كويس اوي مع بعض، وهركنها على جنب. بصوا الحشوة عاملة ازاي، كنافة واخدة لون ذهبي وجميل جدا. هبدأ اجيب لفة الجلاش بتاعتي، وهاخد ورقة واحدة مش ورقتين، ورقة واحدة بالظبط. هبدأ ان انا اتنيها كده، اتني الحرف بتاعها شوية. وهبدأ ان انا انزل بالحشوة بتاعتي بشكل طولي، بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. نزلت بيها بالشكل طولي كده. وابدأ ان انا بس ما تجيبيش على الحروف قوي عشان ما تطلعش منك، ما تخرجش منك. هبدأ ان انا الفها برول كده بالشكل اللي انتوا شايفينه. ولو في تانية او اي حاجة تفرديها عشان يطلع معاكي الجلاش مظبوط، ومش محتاج اي حاجة. بصوا خلصت انا بقى بقية الكمية. ودي كوباية من السمن، كوباية من السمن انا سيحتها، مش سخنتها، سيحتها. وبدأت ان انا ارشها على الجلاش بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. وابدأ ان انا اقطعها صوابع بالحجم اللي انا عايزاه. يعني ده مثلا انا لقيت الصباع كده كويس ومناسب. انت عايزة اصغر عايزة اكبر، ده يرجعلك انت وفي ايدك. خلصتها بقى يعني صوابع كده، دي كانت صوابع وسط. الطريقة ديت بتوفر معاكي كتير، بتوفر معاكي سمنة، وبتوفر معاكي وقت تقعدي بقى تدهني ورقة ورقة، لأ، بتوفر معاكي في كل حاجة. دخلها الفرن، طلعتها بقى بالشكل الجميل اللي انتوا شايفينه، واخده اللون الذهبي الجميل ده. والشربات كان برد خالص. وهبدأ بقى ان انا انزل على على الجلاش وهو سخن. بصوا بقى وشموا بقى الروايح والجمال. هي كوبايتين على كوبايتين من السكر على كوبايتين من المية. الشربات بتاعها بيطلع شربات وسط، مش محتاج اي حاجة. تبدأي بقى ان انتي تقدميه في قلب سيرفيز او طبق اللي يعجبك. بصوا الجمال بقى والحلاوة. متنسونيش بقى في لايك وشير وسبسكرايب للقناة، وفعلوا زر الجرس.